السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وبصحه وعافيه يا رب. اليوم طليت عليكم بواحد القدره، واش نقول لكم، واحد المرميط تاع البوزلوف كيما تعودتوا في قناه فراوله. اكيد ان انا نشارك معاكم التغميسات والمرارق. دوك انا نموت بزاف على المرارق، دونك سي بور سا حنشارك معاكم الطريقه ديالي على السريع. شطيط بوزلوف تاع الحرات والحراير. ما راكم تشوفوا هذاك المطلوع، الله الله، وما عندي ما نقول. دونك على بالي بلي كامل تعرفوا طيبوا البوزلوف، لكن كل امراه عندها طريقه، عندها كيفاش طيبوا، ولكن طريقه اللي جبتها لكم طريقه على السريع. واش نقول لكم، هذيك شطيط بوزلوف حاره خويترا بنينه، وداك البوزلوف واش نحكي لكم. على بالي بلي الرجال يحبوا البوزلوف، وانا ما نكذبش عليكم، انا تاني نموت عليه، يعني ما نخبيش عليكم، انا الدواره والبوزلوف واش نحكي لكم. واصلا انا من الناس اللي نحب كامل الاطباق التقليديه، وسختو هذيك المرارق هكذا التغميسات. وبمناسبه المولد النبوي الشريف اللي البعض يقول عليه بدعه والبعض يقول لك لا نورمال، أنا جيت فقط باش نقول اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شوفوا حبيباتي، نتكلوا على ربي ونقولوا بسم الله وشاهدكم في الجنة. اول حاجه جبت هذاك المرسوات مع يعني والراس تاع البوزلوف، قطعته شللته مليح ودرته في القدره، فلفل اسود، الكمون، زيت والثوم والرند، خليتهم يغلي. لهنا نصيحه للمبتدئات، البوزلوف كي تحبوا تغلوه غلوه على نار هاديه الى قليله، يعني باش يخرج لكم بوزلوف طايب كي الزبده لازم تغلوه على نار تكون قليله. هذه هي النصيحه الاولى. بالنسبه للدرسه استعملت فيها راس كامل تاع الثوم، استعملت فيها مغرفه ونص تاع طوماطيش تاع الباطا، واستعملت فيها مغرفه تاع الدرسه، ولا تقدري تغومبلاسيها بالهريسه. كميه معتبره من الزيت درتها في مرميطه تكون دقيقه هكذا، الله نقلي هذه الدرسه كيلكو سكوند. لنجاح البوزلوف لازم هذه المرحله الاولى تكون تقليه، الله تشموا هذيك ريحه الثوم والدرسه، الله. بعد ما صفيت البوزلوف مليح، كان نحيته من العظم ديالو، كان اللي خليته هكذا كيما لي بلي ايتو. درتها صفيت هذاك بوزلوفات هذيك لي مورسو، وقليتهم كيلكو سكوند مع الدرسه ديالي. بالنسبه للتوابل استعملت الكمون، استعملت ثاني شويه تاع الفلفل الاسود، عندي شويه تاع الملح وفلفل اسود. نصيحه للمبتدئات، انا كي غليت البوزلوف دوكو غليته بالملح تاعت، وهذيك المريقه فيها الملح، دونك فات اتونسيون كي تروحوا ديروا فوق الدرسه هذاك الملح، يعني ديروا شويه هكذا، ديروه من الفوق، لاني انا التقليه ديالي راح نمرقها بنفس الماء اللي غليت فيه اطراف تاع البوزلوف. وهذه هي السر الثاني من اسرار نجاح شطحه بوزلوف باش يجيكم بنين، هي انكم ما تروحوش تمرقوه بالماء عادي، تروحوا تمرقوه بالماء هذاك اللي غلينا فيه البوزلوف. هذه هي حبيباتي، التمرق ما يكونش شورورو اكيد، باش باسكو هذه شطيطها. هذه هي. بالنسبه للحميصه مش حنديرها في الديبي باسكو استعملت نوع رفيع او ميم طون يعني منفخ على لافونس وطريه، يعني راح بعد ما نمرق على البوزلوف نغلق عليه الكوكوطه، نخليه 10 دقائق باسكو ديجا طايب 91%، ومن بعد كي نفتح عليه ندير كميه من الحمص ونخليه يتجمر حوالي من 5 مينوت حتى 10 دقائق، ونتحصلوا على شطيطها تاع الحرات تاع الحراير تاع المراه الفحله، الله تاع هذيك اللي تاكل شطيطها وتقول يا يما العزيزه جيبوا لي كاس حمود وخليني سورتو كي تغمس هذاك كيما حنا نقولوا بالزلوف بهذاك المطلوع، وبعد تكملوها بكاس حمود ولا كاس كوكا. خلوني هذا شاهدكم في الجنه. على بالي بلي كاين بزاف اللي يحبوا البوزلوف، تحيه خالصه الناس يحبوا البوزلوف كيما انا. ما تاكلوش طمينه بزاف. مع السلامه.